هل الهوم بود تعتبر أفضل سمارت سبيكر موجود في السوق حاليا؟ خلينا نكتشف في هاي الفيديو. السلام عليكم، معكم قناة انبوكس عربي، حياكم الله بفيديو جديد. طبعا اليوم الفيديو برعاية 196 وعندنا انبوكسينج حق الهوم بود من شركة ابل، فيلا نبتدي الانبوكسينج. طبعا الهوم بود اللي موجود عندنا بلون السبيس جراي، فالحين بنسوي الانبوكسينج. راح تشيل البلاستيك نفس ما نشوف. عندنا هاي هي السماعة باللون السبيس جراي، وفوق عندنا التاتش كنترولز حق هاي السماعة. طبعا السماعة تجيك ببريد كيبل نفس ما نشوف هني عشان ما يخترب الكيبل بسرعة، فهاي يعطي قوة حق الكيبل. وطبعا تجي وياها بعد هذولين المانيوالز كالعادة. طبعا هاي السماعة تجيك ببروسيسور A8 وتجيك ب8 سبيكرات، 7 منهم يكونون تويترز وواحدة سبوفر. وطبعا السماعة تجيك ب7 مايكات، 6 منهم راح يكونون حق سيري، ومايك واحد راح يستخدمونه عشان تسوي ديتكت حق الطوفة والمكان اللي انت موجود فيه، وراح يعطيك السبيكر افضل صوت حق المكان اللي انت موجود فيه. فانت اذا وديت السبيكر هذه مكان ثاني راح يسوي انالايز حق المكان اللي هو فيه، وراح يعطيك افضل صوت بالنسبه حق المكان اللي موجود فيه السبيكر. طبعا السماعه تجيك بتاتش كنترولز، راح نطول الصوت بهاي الشكل، وراح نقصر الصوت بهذه الشكل. وطبعا عندنا اذر تاتش كنترولز، طقه واحده راح توقف الموسيقى نفس ما نشوف هني، وطقه ثانيه راح تشغل الموسيقى مره ثانيه، وراح نضغط ضغطه طويله عشان نستدعي سيري. فالحين راح نسوي تيست حق الساوند كواليتي وحق قوه هاي السماعه ونسمعكم. والحين راح نشغل اغنية ثانية بعد ونسمع الصوت. طبعا نفس ما سمعت انا، انتم يمكن ما تقدرون تسمعون عادل، لكن السماعه قدامي والبيس جبار ووايد قوي، وصوت السماعه وايد كلير وتشغل لك وتملي الحجره كامل. طبعا هذه على الريفيوز اللي تقول ان هي احسن سماعه سمارت موجوده في السوق حاليا، واحسن من الامازون اليكسا مثلا. فالصوت وايد قوي ولازم تشيكونها وتشيكون الصوت بنفسكم. فطبعا بما ان هاي السماعه سمارت سبيكر ففيها سيري بلت ان، فتقدر تكلم سيري وتعطيها اوامر وهي تسوي لك الشيء. فخلينا نسال سيري شنو هي تقدر تسوي. Hey Siri, what can you do? I work with HomeKit. Try asking, Hey Siri, turn on the lights. Hey Siri, did I lock the front door? Or Hey Siri, set the temperature to 68 degrees. نفس ما سمعنا من سيري ان هي تقدر تتحكم في السمارت ديفايسز. مثلا تقدر تسالها هل انا صكيت الباب اللي تحت موجود مثلا، تقدر ترد عليك، وتقدر تصك وتبطل الليتات. وبعد تقدر تتحكم في درجه حراره الاي سي، مثلا تقول لها set التمبرتشر حق درجه حراره معينه. فهاي الاشياء اللي تقدر تسويها سيري. لكن سيري شوي فولز بيهايند في بعض الاشياء، فالسمارت اسيستنتس الباقيين يكونون اذكى منها نفس الامازون اليكسا. لكن هاي الشيء طبعا قابل حق التطوير، وسيري قاعده تصير اكثر ذكاء كل يوم، فان شاء الله سيري تصير اذكى من كل الاجهزه اللي موجودين حاليا. طبعا هاي كان الانبوكسنج والريفيو حق الهوم بود من شركه ابل، افضل سماعه سمارت موجوده في السوق حاليا من ناحيه الصوت. ان شاء الله عجبكم الفيديو، اذا عجبكم لا تنسوا سبسكرايب ولايك وشير، ونشوفكم على خير.